حتى تعلم معنى الدوام وأنت فيه وبه تحيا ولا تدري. لو ما كانش بيحبك ما كانش خلقك، لا ده خلقك إلى أنك ميت بمقدار مبين ومعلوم، 60 70 فوق 70. الموتة الصغرى كما كان أهل الكهف. لنا مقياس. ما خلقكش كده علشان يتعبك ولا تسيب الناس ولا لا، ده خلقك يختبرك في هذا الكتاب العظيم. قرأت منه ايه؟ ولا هتحشر أعمى لم ترى كوكب ولا نجم ولا شمس ولا قمر ولا أي شيء غير إنك تسيب الناس. رقم 1، الحركي يتسبق زوجين. مثلث نواة الذرة لواقح الرياح منها هيتكون مقياس الذرة المرئية وليست المجهرية. من لواقح الرياح الهواء تجسد منه هذه الذرة، تجسدت من لواقح الرياح. هنا لواقح الرياح بها 3 عناصر: الماء والتراب والنار، هم دول ال3 عناصر، زائد غلاف الرياح اللي بيشكل لهذه الذرة غلاف، يبقى ب4 عناصر. منها خلق آدم، نواة 10 نواة العشق. ده أول واحد بشري به شر ويشكل سوءة، أخطأ فوق، ومش هو اللي أخطأ، ده قرينه اللي هو نازل يستغفر. عشان تعرف إن ليه قرين فوق بدرجة 99 من النور وأنت اداك مقياس الواحد، ده دليل عندما تفلح وتنجح الفلاح المبين بتطلع تحط هذا الواحد على 99 ينور على طول ويشتغل. بس هل أنت أتيت له بهذا المقياس الواحد منير أم مظلم؟ تجيبه وترجع وتيجي تختلف ويقول لك لا، ما أبوك قرنه وأمك وقرنها كانوا بيختلفوا. لا تختلفوا اليوم، انزل تحت علشان أنت سوا هتهر وتشخ. انزل تحت وده هينتظرك هنا، إما تستغفر وتتوب في عالم الذرة لك مقياس، تبقى تيجي تنور قرينك وتعرض إذا أردت عليون، لأن هيديك مقاييس عليين وعليون. ما هيش كتر كلام كتب لك مرة عليين ومرة عليون وله حاشو. ده القرآن ده كل حرف فيه منظومة كونية متحركة، كله في الألف، حتى تعي علامة تقول الحمد لله رب العالمين إنه أمر بصيرتك. لأنه الاستعاذة ما هي آية. تدخل على الفاتحة ده الحمد لله رب العالمين إننا رأينا هذا الظل اللي بيشكل لنا صراط مستقيم قائم عليه المعارك. هذا كتاب الله، هذا خلق الله، معارك من أول مثلث نواة الذرة لواقح الرياح تعرض بمقياس من 1000 عام لن تصل ل7، وشرحت قبل كده. وجد لنا مقياس مثلث نواة الذرة به زوجين رق زائد ذرة، وكل عنصر في ذاته 3. يبقى هنا من لواقح الرياح وضعها لنا مقياس لا ترى بالعين المجردة إلى أن نتفرعن ونصل إلى الميكروسكوب ونشوف. شوفين مثلث نواة الذرة لواقح الرياح منها تكون بقى ده مقياس رقم 1، ووعدت أنها حركية وإلا كان
ما كنتش تشوف حاجة حركية، كل شيء حركي إلا أنت، مع إنك رايح روحها شر وغضوها شر، رايح جاي رايح جاي، وميمنة وميسرة، وفوق وتحت للطيارات والصواريخ، وتحت في المية في الجي، ويمين وشمال وأمام والخلف. ضربت الستة وما أنتش عارف إيه الحكاية، ما أنتش عارف الاثنين روحها وغضوها والميمنة والميسرة، وفوق تطلع بالطيارة وتنزل تحت بالغواصة. هذا ستة، شوف أنت بتعمل إيه؟ نقول لك ما تدبرتش، هذا خلق الله، انت ما بتجيبش حاجه من عندك. ده عندما تستخير ربك وتفكر في حاجه وتقع في خلوه ويكون جالسك الله سبحانه وتعالى، يقوم يدلك على النسب والمعايير اللي هتؤدي لنهضه بقانون فرض كفايه، هيقوم تقوم. فعندما ترى الامه بقانون فرض كفايه قايمه، تبدا من مصر وننزل الخش، هتفوق الأم. ما تلاقي الأم نهضت وقامت، أبنائها تفوق الأمم، يبقى أمة واحدة تفوق يبقى الأمة شكلت نواة، الأمم عنصر، والأتين ما هو راحوا بيتفرجوا علينا، واللي حاطين بقى لا يجوا يشوفوا هذا اللي كتبناه ولا اللي سطبناه ولا اللي نيلناه على عين ظهورنا. امال ايه؟ مثلث قسطاس مبين ومقياس. فنرى ان مثلث نواة الذره في ذاته حركي، لواقح حركيه، روحها شر وضع لك مقياس. اذا انتهى ميمنه وميسره تعرف الاربع فصول، فوق وتحت يبقى ده جمع 6 وكنت مزوجا 3. ده في الحركه الكونيه الحركيه اللي انت بتجوب بداخلها ولا تعي عنها شيء. تخيل والله. يبقى هنا مثلث نواة الذرة حركي، تكون من هذا المثلث بقدرة الله سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم مقياس ذري يسمى الأرض. وهذه الأرض تشكل الأمة الكبرى المنجبة لهذه الأثقال المسماه بالقمر. شوف قد الأرض قد إيه، والشمس شوف قد الشمس والقمر قد إيه، والنجم شوف قد الثلاثة دول قد إيه. ما كل ده معارك وحسبان، حسابات، كتاب تقرأه كفاك بنفسك عليك اليوم بصيرة وحسيبة ومتدبر ومستهبل. ما هي شايفة نفسك هي البصيرة، لأن الروح هتطلع تسلم النفس هي اللي تنعم، الجسد خلاص سبته، السبابة ده سبته، وبعد ذلك المظلوم لا تجوز تلاقي اللي فوق بيضحكوا عليك. ما احنا كنا زيك يا صديقي قاعد، ما هو في فئة مجوزة زيك كده، رجعنا ده لا ما خلاص ما خلاص خلصت المسرحية. ما هو علشان ما علمتش. ألف الصراط المستقيم، لام حركة دائمة، ميم الدائرة المغلقة أين المفر، ذلك الكتاب. ألف الصراط المستقيم، لام حركي، حراك كوني عظيم. ميم الدائرة المغلقة، لأن كل ما خلق يشكل داخل دائرة المغلقة من قوة، من ظلال. مش ذرات، وكل ظل في ذاته ذرة بالنسبة لخلق الله. هشوف ذرة الله مقياسها قد ايه، إلى أن وضع لك مقياسه اليومي عندك ما خبهوش، قال لك 1000 عام مما تعدون يوم، يعني مدار النجم. خلاص هنا الحجاب اتحاجز وستوب. يليه أهل العلم يجوبوا في فلاه الرحمن بعد ذلك. هناك بعد المادة السوداء اللي على دماغ اللي زي سعادتك يا أخي، ده زعلان منك زعل. إزاي لا قدرتش تستوعب من هذه المنظومة العلمية قاموس المثلث الكوني العظيم شيء يفيدك؟
وما رأيت إلا اللي يضرك، وعندما تفلسفت تقول بيوضح القرآن على هواه. قرآن إيه يا عبيط؟ ده أنا ما عدتش من الألف، ده القرآن ده بستان في جنان الرحمن. ما تقراه كده تدبره بعد ما تعرف علوم الألف، الصراط المستقيم. لام حركة كونية دائمة. ميم دائرة المغلقة بتبدأ من الذرة تنتهي بما خلق من كل شيء. داخل كورة كده زي الرمان. ألف لام ميم، ذلك الكتاب، هو ده الكتاب لا ريب، ما يخوفش، ما فيش فيه أي خوف غير اللي هنبليك بيه من نفسك، عشان انت اللي هتخوف نفسك بعد كده. وهذا الخوف وضعه لك مقياس، والجوع وضعه لك مقياس، ونقص من الأموال وضعها لك مقياس. هذا المثلث قائم عليه. وبشر الصابرين على اللي زي سعد. رأينا أن مثلث نواة الذرة قائم على ثلاث، وألف لام ميم هم الثلاث، ويشكل أي يشكلوا الكتاب. ألف هذا الصراط المستقيم ظل زي سنة الشمس. لام لام حركية، ما هي بترقص على طول، تاخد دورة كل 24 ساعة، ما هتفوتش مرة، ولا احتاجت زيت زيتها ولا شعر عشان البلية بتزيت. ده وضع لها مقاييس عينة نتدبر، ويرحمنا الله بهذا التدبر القائم على علم. ألف لام ميم ذلك الكتاب، هو ده الكتاب لا ريب، ما يخوفش. خلق الله لا يخيف، بل يوضع الطمأنينة المؤدية إلى لقاء الله سبحانه وتعالى. رآنا ورأينا وجهه الكريم من خلال وجهته في الخلق، وجهة سعادتك، وجه ده وجه ده وجه ده كله وجهة الله. أينما تولي وجهك تجد الله أمامك إلى أن يريك ذاته العلي. إذا رأيت واحد في صفات الرحمة وسمات الرحمة، هذا من سمات الله. القدرة والجبروت هذا من صفات الله. المكر هذا من صفات الله. من الله خير الماكرين. هتفكر تعمل له ايه عشان يكون لاحقك ويديك على اثرك؟ كل شيء من عند الله. سألت في خير هيعطيك خير، سألت في شر هيعطيك شر. وبعد ذلك سوف ترى في هذا الكتاب القائم على معارج، من أول مثلث نواة الذرة وما أدراك بهذا المصطلح اللي ترتعد له فرائس كل العلماء السابقين واللاحقين، لأن ما يوجد الآن متبلدين، ولذلك لا يوجد جديد عندنا في المناهج الدراسية المصرية. نريد أن نستورد مناهج، ولا يوجد لدينا من يفكر في تطوير منهج. وعندما نفكر ونتفلسف نجري على بره زي الجرابيع عشان الهرر نهر هرر هرر. وبالك مالك مجنيها برضه يبقى دولار، واعلى من الدولار بالعلم، مش بالبترول ولا بقناة السويس ولا بحكم سعادتك ولا بحكم سعادتكم، بالله ثم العلم. لأن العلم يجسد الله في الأرض إلى أن يرينا ذاته العلي. العلم الصالح، والعلم الطالح يشكل لنا إبليس في الأرض إلى أن نراه ويرينا الله هذا الإبليس يوم ما لا ريب فيه. إن لم تراه صاحبك ويضلك، ما هذا هو الشيطان. انا وسخ وانتم وسخين، ده انا مجرد اني قلت لك خش شمال دخلت تجري مستنيني اقول لك عشان تشيلني الليله، لكن ده انا اوعى منك، انت عندك مقياس، ليه ما فكرتش؟
وما انا بمصرخ ولا انتم بمصرخين. ما ضربكش، ده يقول لك يمين شمال، اذا اليمين عنده غلط وحله لك بشكل اليمين حتى تعي انه من اهل اليمين، ربنا اعطاك لب يا اهل اللب. تعي ما يقول لك هذا الشيطان او هذا الابليس، وبقدر غيه المؤدي الى غي سعادتك